السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة تيبلو كونسيبسيون. في الحصة السابقة لقد قمنا برسم هذه القطعة من خلال برنامج كاتيا. أما في حصة اليوم سوف نقوم برسم بلان دو 6 pièces. مطلوب منا le vide de face suivant la flèche X en coupe par le plan de symétrie, le vide de gauche et cotation complète. دابا نمشيو لبرنامج كاتيا. هذه هي لا بياس اللي رسمنا في الحصة السابقة. غنكليكي سير ديماري درافتي. كيف كتلاحظوا هنايا عندنا بعض الاختيارات. الاختيار الاول صفحة بيضاء، الاختيار الثاني ليسيز في افيك لافي ايزومتريك، الاختيار الثالث لافي دو فاس، لافي دو droite اي لافي دو دوسو. الاختيار الرابع عندنا الفي دو فاس زائد الفي دو دوسي اي لافي دو غوش. انا نجي نختار صفحة بيضاء. اوكي، هنايا خاصني الكارتوش، انا ديجا راسمه، غنمشي نجيبو، نختار فيشي ميزون باج، كليك على انسيري باركور، غنجي نختار هاد الكارتوش، اوفغيغ انسيري. اوكي، هو هذا. غنرجع لاباج ديال الامتحان ديالتي. كيف كتلاحظوا هذا هو الكارتوش اللي عندنا ليشيل 1 وعطاونا هاد لافي. غنرجع الكارتوش ديالي، غنموديفي ليشيل وغنموديفي ليكزامان دو باساج 2019. بغيت دابا نموديفي فيه ميمكنش. بغيت نموديفيه هنايا كنجي ندير اديسيون فونتو كالك. دابا كيولي عندي الحق انني نموديفي. كنكليكي دوبل كليك على هاد الكتابه، غنموديفي لا ميم شوز هنايا. اوكي، دابا ساليت الموديفيكاسيون ديالتي هنايا، ندير اديسيون كالك ديفي. دابا مبقاش عندي الحق نموديفي شي حاجه. دابا غنجي نكليكي على هاد لوجي فيدو فاس، غنختار فونيتر، غنمشي لابياس ديالتي. كيف تلاحظوا هنا كتبقى تغير لكم لافي. انا نشوازي هاد لافي كومسا. انا بغيت ندورها من هنايا، من هاد الاسهم كيمكن لك تدور، من هنا كيمكن لك دير الغوطاسيون. نتاكد من ان هاد لافي هي نفس اللي عندي في الامتحان ولا لا. كيف كتلاحظوا خاصها تدور. دابا غنكليكي على هادي، تاكد دابا هي هادي لافي. ملي تاكدت من ان هي دي لافي كنجي هنا في البارا وكنكليك، كتحط ليا لافي ديالتي، كندي بلاصيها كومسا. كيف كتلاحظوا في هاد لافي ما عندناش لي زاكس ولي لين كاش. كنحط لا سوري ديالتي على هاد الاطار، كنكليكي droite ديال لا سوري، كنختار بروبريتي، كنختار لي لين كاشي اي لي زاكس دو توس. هما ظهروا لي لين كاشي وظهروا لي حتى لي زاكس. دابا غنجي نختار هاد لوتي كوب بريزي. كنحاول نختار اول نقطه ونخلي هنا واحد لا ديستونس باش ندير الكوطاسيون كومسا. هاي النقطه الاولى. كنختار النقطه الثانيه بحيث نخلي عاوتاني من هنا فين ندير الكوطاسيون كومسا. ودابا كندير دوبل كليك باش تظهر ليا لافي ديالتي كومسا. نقدر نحطها هنا او هنا. باغا لافي دو فاس او كوب هي هادي. غنسيبريمي هاد لافي وغنعاود لا كوب باش تفهموها. كيف كتلاحظوا نجي نختار كوب بريزي، غنشوازي البوان الاولى هنا، البوان الثانيه هنايا،
غنكليكي دوبل كليك باش تظهر لافي، غنحطها كومسا. دابا غنجي نختار لافي دو غوش، كنجي نكليكي على كيف كتلاحظوا هاد المثلث اللي عندنا هنا، كيف كتلاحظوا دابا لا كيرسور ديالي كيفاش كطلع، غنكليكي يظهروا ليا هاد الاختيارات. غنجي نختار في بروجيتي، انا باغا لا فيديو كود ديال هاد لافي، ما باغاش ديال هاد لافي. غنديزاكتيفي هاد لوتي. كيف كتلاحظوا هاد الاطار بالاحمر كيعني ليا بان هاد لافي هي اللي اكتيف، انا بغيت هادي. كنجي نكليكي على الاطار دغوات ديال لا سوري وكنأكتيفي لافي، كيولي الاطار هنايا. بغيت نردو هنايا نقدر نكليكي دوبل كليك كيتحول الاطار هنا. انا غنرجعو هنايا في الفيديو فاس، وغنجي ناكتيفي الفي بوجيتي كومسا. غنسيبريمي هاد الكتابة حتى هادي، غنموديفي هاد الكتابة، غنخلي غير الكوب A1، غنسيبريمي ليشير، غنحول هاد لاكوب A شوية لتحت، غنهود هاد لي في شوية لتحت، ندخل هاد لا فيديو كوش كومسا. دابا غندير كوطاسيون. عندنا هاد لوتي سميتو جينيراسيون دو كود، غنكليكي عليه كيعطيني جميع لي كود. بعد لي كود غنخدم بهم، بعد لي كود نقدر نسيبريميهم. بحال هاد لاكود نقدر نسيبريميها ما تخدمش ليا، بحال هاد ديامتر 16 نقدر نديرو انا هنايا. هاد لي كوطاسيون كيبقى لينا غير ننظموهم كومسا ونقادو البلان ديالنا. انا غنسيبريميهم، غندير كونطرول زد، ما نخدمش بيهم. كومسا نجي ندير الكوطاسيون ديالتي من هنا، من هاد لاكس حتى هاد لاكس. نختار الكوطاسيون من هاد لاكس حتى لهاد لاكس، نكليكي على هاد البوان باش يجيو في نفس الالين. نختار الكوطاسيون من هاد لالين حتى لهاد لالين كومسا. هاد الكود ما باغاهاش، كليكي هنايا، نجي نسيليكسيوني هاد الكود وغنبدل ليها لالين دو كود. غنختار هاد لالين دو كود كومسا، غنجي نحط الصين ديال لاصوغي كومسا، غنجي نختار ديامتر، غنكوطي ديامتر 16 كومسا. بغيت هاد ديامتر 16 هاد لي غايون نربط لالين ديال الكود ديالتهم بحال هادي. غنسيليكسيونيهم كامل، غنكليكي على كونطرول وغنجي نكليكي على recopier le format d'un objet، غنختار هاد الغيم. كيبقى ليا غير ديبلاصيهم شويه، نجي نبدل الكوطاسيون، غنختار هادي، نجي نختار كوطاسيون من هاد لانين حتى لهاد لانين كومسا. غنجي نسونطري
بلون. غنجي نختار الكوطاسيون من هاد لاني حتى لهاد لاني. بغيت نسولكم واحد السؤال، الا حطيت الكوطاسيون كومسا واش صحيحه ولا خطا؟ خطا، حيت ولا عندنا واحد التقاطع ما بين هاد لالين هاد لالين. هاد التقاطع كيولي ديفو في الديسان اندستريال، لذلك خاصني ندخل هاد الكود كومسا ونخلي نخرج هاد الكود واحد شويه كومسا. دابا عندي الكوطاسيون صحيحه. غنجي نكوطي من هنا لهنا. الا جيت اختاريت الكوطاسيون هاد لانين حتى لهاد لانين، وجيت بغيت نحط الكوطاسيون ديالتي، كتحط ليا فوق الكوطاسيون الاخرى. انا مبغيتش دير هكا، دير كونترول زد، غنختار الكوطاسيون، غنختار من هاد لانين حتى لهاد لانين. وفاش غنجي دابا نحط الكوطاسيون مكيتحطوش فوق بعضياتهم. غنجي نختار الكوطاسيون، ما نجيش نكوطي هاد لانين، غنختار الكوطاسيون من هنا حتى لهنا كومسا. الا شديت 31 نقصتها من 13 ونقصتها من 5 تعطيني 13. بغيت نغير شويه في الكوطاسيون ديال هاد لانين. نكليكي على هاد البوان، نكوطي هنايا. هاد الكوطاسيون يمكن ليا نديرها هنا ويمكن ليا نكوطي هنايا نفس الشيء. كوطاسيون من هنا لهنا كومسا. نقدر نكوطي هنا، نقدر نكوطي حتى هنا نفس الشيء، مكاينش شي فرق. غنرجع لابيض ديالتي نشوف واش نسيت شي كوطاسيون. هنا عندنا 50 ناقص 35، هنا عندنا 10، هنا عندنا 5. يعني اللي بقات عندنا الكوطاسيون هنا 5. انا بدلت عن الكوطاسيون من هنا لهنا 5 وعطيت هذا 10 عطيت هنا 50. يعني هاد الكوطاسيون معروفه تبقى 35. كتلاحظوا هاد الكوطاسيون هي اللي باقا ناقصه عندي. غنرجع للديسان ديالي، غنجي ندير الكوطاسيون من هنا لهنا، غنكليكي كومسا. الكوطاسيون ديالتنا دابا سالات. كتبقى لينا الميزون باس. هاد كوب A1 نقدر كليك على شيفت ونحطها كومسا. هاد ليفي نقدر نطلع واحد شويه الفوق كومسا. هاد لافي نقدر نديبلاسيها كومسا، وهادي نقدر نديبلاسيها كومسا. نقدر نديبلاسي بلون ليفي كاملين كومسا. ميزون باج درتها غير فيزيالمون. بقى الديفو ديال لي زاشير ما كيكونوش في النيرفير. عندنا هاد النيرفير. نرجع لابيض ديالتي، هذه هي لا نيرفير. غنجي نختار هاد البلون، نختار كوب، غندور لابيض ديالتي كومسا. عندنا هذه هي لا نيرفير. هاد لا نيرفير مخصوش يكون عندنا فيها لي زاشير. فما ترسم شي ديسان اندستريال ويكون عندك نيرفير ودرتي لاكوب، ما كديرش لي زاشير في النيرفير. هاد لا نيرفير كيف كتلاحظوا ما كتكونش فيها لداخل شي طرو باش نعرفوا بحال درنا البيرساج. الا كان فيها الطارودات بحال درنا الطارودات، يعني هذاك البروفوندور ديال الطارودات او شي حاجه. بالنسبه لا نيرفير ما كيكون فيها والو. داكشي علاش في الديسان اندستريال في لاكوب ما كنديروش فيها لي زاشير. دابا غندير كونترول زد
كوم سا، ندير في ايزومتريك، ارجع للبلون ديالي ونسيبريمي هاد لي ساشي، نجي هنا عندنا كرياسيون دين زون ناشيري، نكليكي دوبل كليك على هاد لوتي، غنجي ندير لي زاشير هنايا، حيت ملي كندير لاكوب من هنا كيدارو عندي لي زاشير حتى هنايا. ملي كندير لاكوب وكندوز من هاد بارتي اللي هي هادي كيظهروا فيها لي زاشير، ملي كندير لاكوب هنايا راه كيظهر عندنا لي زاشير اللي هما هادو، وهذه هي لا نيفير ما كيكونش فيها لي زاشير. البلان ديالنا هو هذا، وهكذا نكون قد انهينا حصة اليوم. كنتمنى نال الاعجاب ديالكم، ما تنسوش الاعجاب بالفيديو الا عجبكم محتوى الفيديو، واذا عجبكم محتوى القناة ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.